بس قول وين كنت انت من الصبح داعي حيوان؟ والله رحت احضر لعبة العراق ويا ريتني ما رحت. ليش؟ بدت انجلب يا اخي، ماكو باص، من يستلمون الطوبة؟ اذرة تنتين. إيه. والله الواحد يحكي حق الله، باخر ربع ساعة من نزل زيدان ويوسف الامين صار شوية باص، هجمة، تسديد، مرتدة. بس الصراحة مصطفى سعدون جاهد، انطى ثلاث بينيات للمهاجم الاردني وما قول. الاردن جيبوا لكم مهاجم زين، قال اللعبة الجاية هدف. اناشد الاتحاد السعودي، من تصير لعبة عندنا لا تنقلنا ابراهيم بايش. يعني اللعبة بالبصرة واحنا بالانبار بالرمادي، شوت على الجول، الطوبة وقعت بطرمتنا. يلا بلا سوها، انتهى التعادل. اسكت اسكت، 7 اشهر تهددون، قراجح وادر، واللي يطب ما يطلع سالم، يطلع بالسعظام ومن هاي السوالف. والله انا سخطيت الاردن، قلت اليوم نفوز 10 ولعبنا تعادل. ترى التعادل بملعبك وبنص جمهورك تعتبر خسارة فظيعة، فكافي. لا ايش اطقق الطوبة كلها. باي، تحياتي لحبايبي.